شنو هذا؟ قد حلو كبير، ديفتر. تعال شوفك الغزالة. شفت ال monkey؟ شفته؟ هيانا monkey بابا، هيانا ال monkey. دا يتعاركون ما ادري. اي هذا منزل مالته. قال ما ادري ايش قال. تعال زعلي. هذا الصغير، هذا ال monkey الصغير، انت من طلعك بتطلع هيك تسوي بيه. شو اسمه؟ monkey قرد يعني، مو بالانجليزي. اقول لك تعال شوف هاي الغزالة، تعال. الله طاووس، حسيني ارنب هيانه. rabbit. ما فتح الباب. لا ما ينفتح. بعد طاووس ايش قد حلو. ها شفته ايه. ماما هي هذا الطاووس ايش قد حلوات. شفت بس ذا كان. يدرفش. والله هاي بومه. لا بس طاووس. هاي الوزه ايش قد حلوة. ماكو بومه، ما شفت. طاووس ما الا يستعرض هو هيجي. وطاووس. حسوني تعال شوف هاي الغزالة. حسوني غزاله. شو اسمها هاي؟ شنو هذا؟ غزاله هاي، ما ادري الرنه يصيحوها. حلوة غزاله.